بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. معاكم دعم شرف الدين. لو أول مرة بتشوفي قناتي أتمنى تشتركي وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد من الفيديوهات. ولو الفيديو بتاعي النهاردة عجبك ما تنسانيش في اللايك. النهاردة إن شاء الله هنعمل ريفيو كامل متكامل عن غسالة الأطباق بيكو 15 فرد السيلفر. هي تاتش مش البقرة، هي ال15 فرد بتبقى تاتش. ده شكلها خلاص. انا جبتها اخيرا. احب اقول لاي حد هيقول ان هي ترفيه او لا خالص. الغسالة بجد كان نفسي فيها والحمد لله ربنا يبارك له جوزي جابها لي. انا طبعا عن الكلام اللي سمعته عنها في الفيسبوك في الجروب بتاع غسالة الاطباق، يعني الناس كلها بتقول ان هي ايديها ورجليها في المطبخ، فانا ما ترددتش ابدا في الزن ان انا اخليه يجيبها لي. هنعمل النهارده ريفيو، مش انا اللي هتكلم عنها لان انا زيكم لسه اول مره هستخدمها، فهخلي الفني هو اللي يشرح لكم كل حاجه وكل الاسئله اللي ممكن تتخيلوها وتدور في دماغكم هسألها له هيجاوب عليها في الفيديو ده. الغسالة بتاعتنا صناعة تركي وده الموديل بتاعها. هتكلم عن كل حاجة تخص الغسالة. تابع معايا الفيديو للآخر علشان إن شاء الله الفيديو هيفيدك جدا. طبعا انا لما دخلت الجروب وقلت لهم يا جماعه رشحوا لي غساله، فكان بيكو هي اكتسحت وكله قال لي بيكو. وقالوا لي كمان على المجموعة دي لطفك، انا جبت منها الملح والزيت وكمان المسحوق. ده الملمع بتاعها او الزيت بتاعها انا جبت 2. اما بالنسبة للقراص ففي ناس قالوا لي هاتيها، بس الفني هتسمعوا بودانكم قال لي ان هي بما انها اول استخدام فمش هنستخدم الأقراص، هنستخدم بس الملح بتاعها. ده الملح يا جماعة 1.5 كيلو. اما بالنسبة للمسحوق فهو كيلو. عايزة اقول لكم ان الحاجات دي قالوا لي بتقعد فترة طويلة بالشهور. خلاص الأقراص مش هنستخدمها دلوقتي او الكبسولات. اما بالنسبة للزيت فانا جبت الاتنين دول الواحدة 300 مللي. اتفضل. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله. دول 3 سلات الاول، السله الاولى، السله الثانيه، السله الثالثه. تمام. السله الاولى دي بتاعت الشوك والمعالق، الثانيه دي بتاعت الاطباق والكوبايات والكاسات، دي بتاعت الحلل والصواني والطاسات والحاجات الكبيره. تمام. ودي شنطه شوك ومعالق كمان اضافيه. في عندك في السله السفليه دي السمون الداخليه دي بتتنى. تشيل ولا ثابتة؟ تشيل، بتحط في اي مكان. في اي مكان ينفع أيوة. فوق ولا لازم البتاع؟ مش هيبقى في مساحه عشان خلاص. تحطيها فوق، لازم تشيل اليد دي. تمام. تمام. السنون الداخليه دي بتتنى بحيث لو انت عندك حله كبيره ولا حاجه تبقى قاعده مرتاحه، ما تاخدش معاكي مساحه وما تخبطش في الرشاش اللي فوق. تمام. في عندك السله دي متحركه بحيث لو انت حضرتك عايزه تعليها شويه او تقليها على حسب حريتك. ده مكان الفلتر بتاع تنظيف الاواني، بيتلف كده نص لفه، بفكه طلعه انضفه تحت الحنفيه وارجع اركبه تاني. ثواني، ايه المية دي؟ ميه من خط الانتاج، هي بتتجرب في التيست. لا مش صودا يعني ولا ايه؟ لا بس دي ميه حضرتك اهي. تمام خلاص ماشي. تمام كده. تمام. في عندك حضرتك ده الرشاش الرابع اللي ده ليه مفتاح من بره، هبوريه لحضرتك في الشاشه. دي مكان قربة الملح، بتتلف كده نص لفه وبشيلها. وده القمع اللي انا بحطه عشان ازود بيه كميه الملح. بملى الملح لحد ما يكتر وبعد كده بيقفل القربة كويس لحد ما الجزء ده يتملى. يظهر معايا على الوش. طب انا بعرف ان هو خلاص امتى؟ في برضه لمبه بيان هتبين لك ان الزيت ناقص او الملح ناقص. تمام. دي مكان قربة الزيت، فتح كده ملى الزيت معايا للنهايه، وبعد ما بملاه بيقفل القربة كويس. تمام ماشي. ده مكان درج المسحوق، بيتقفل عن طريق السهم ده كده، بضغط عليه ضغطه صغيره هنا. بحط قد ايه مسحوق؟ هقول لحضرتك. طيب. وبفتحه عن طريق السهم ده. تمام. في عندك حضرتك هنا في معيارين، في 15 وفي 25. 15 ده بتاع نص الكميه بتاع السله اللي تحت، 25 ده بتاع الغساله بالكامل لو هستخدمها فوق وتحت وفي النص يعني كامله. يعني ده بيشتغل لوحده؟ اللي تحت ده الاساسي، ليه برنامج؟ ليه نص كميه. ليه نص كميه؟ ليه نص كميه وليه مفتاح. تمام كده. خلاص ماشي. لو هستخدم الكبسولات في نص الكميه، في الكميه بفتح الكبسوله وارميها في الارض في اي مكان في الارض. هو ده مكان. هستخدم الكبسوله لو مش هستخدم لازم انها لسه جديده؟ على حسب حريتك، في اي وقت انت متاح لك. خلاص في اي وقت انت متاح لك. اصل هم قالوا لي لا بلاش دلوقتي، مش هتحتاجيه في حاجه لان اللي هو بيغني عن ال3 حاجات.
فقلنا لا اجيبه برضو عشان اعرف امتى. هو ده لو في حاجه ناقص منهم فممكن بتستنى النوم وبتحطي كبسول. الكبسوله. هو ده بيريحك، اللي انت بدل ما تفكري تقولي ايه الملح بيخلص بسرعه، الزيت بيخلص بسرعه، لا هي الكبسوله بتنضفك. اهم حاجه ان انت بتنضفي الاواني، بتبقى مثلا شبه نضيفه، اي فضلات اي بواقي بتنزليها وتحطي الكبسوله. لازم تشطفها تحت الميه الاطباق ولا بمنديل؟ لا اي بفرشه، فرشه كده، بسفنجه، باي حاجه بتنزلها. لا خلاص ماشي تمام. ده كده داخليا. في سؤال عند حضرتك يا استاذ ساره؟ بما اني طبعا في الجروب ودخلت بقى وبسمع حاجات كتير، بيقولوا الغساله لما بتخلص في ناس بتوريبها شويه عشان تطلع البخار، ناس قالت غلط بتصدي، صح، وناس قالت لا لازم تسيبها مقفوله لحد ما البخار يختفي خالص. فقالوا ان تاني استفسار انت قلتيه اللي انت بتستني على الغساله تهدى بتاع 10 دقايق بعد انتهاء البرنامج، وبعد انتهاء 10 دقايق لما بتفصل بيطلع لي بتعمل صوت او اي حاجه، او بتديكي زيرو انتهاء البرنامج، وفي سهم كده بيقول لك خلاص البرنامج انتهى. تمام. تيجي انت تستني عليه 10 دقايق، بعد ال 10 دقايق تيجي فاتحه الباب بحيث ان هي تطلع بقيه تكثيف بخار الماء اللي بيبقى موجود او الحراره بتاعت في نهايه التعقيم، طلعها في الهواء الجوي، وفي نفس الوقت ما تكونلكيش كثافه ميه على الاطباق، تبقى الاطباق طالعه لك ناشفه زي وضع الغساله كده. يعني ده يعتبر سبب رئيسي في صدى لا قدر الله اي جزء. بصي، هو السلات دي مدهونه، هي حديد بس مدهونه بطبقه البي في سي اللي هي ما بتصديش، عامله زي طبقه البوتاجاز الانامل بتاعت زمان. انا اسفه والله. لا مفيش مشكله، انت عايز لان الناس قعدوا يقولوا لا بيكو، بص كميه شكر بيكو غير طبيعيه، كميه مهاجمه بيكو غير طبيعيه، رغم ان كله قال افضل في السعر، افضل في كل حاجه، وناس كتير قالوا ان غسالات الاطباق كلها بتصدي. والمبيعات بسم الله ما شاء الله في الغسالات عندنا الله اكبر. ايه ما شاء الله، يعني هي خدت اكتساح لما انا نزلت رشحوا لي يا جماعه كذا وكذا وكذا، فكانت بيكو ال 15 ما شاء الله يعني. ما شاء الله. عشان كده انا جبتها. ربنا يبارك لك فيها يا رب اللهم امين. هو لما اوظف قطع كلامك، هي الغسالات عندنا بصوره عامه قليله العطال. يعني انا اتفادى الصدى بايه؟ الحل النهائي. هو ده اللي انا قلت لحضرتك، تستني 10 دقايق بعد انتهاء البرنامج، تستني 10 دقايق تيجي فاتحه الباب. خلاص تمام كده. كرسي احسن. لا مفيش مشكله. تمام كده. داخليا في سؤال عند حضرتك داخلي كده ولا حاجه؟ تمام كده فهمنا الدنيا. خارجيه ده مفتاح الاون اوف اللي انا بفتح بيه لوحه التحكم. مش هبتدي اختار البرنامج كده على الاوف، هفتح الاون في تيار واصل الجهاز، ببتدي اختار البرنامج اللي انا عايزه. في عند حضرتك في 8 برامج بختارهم على البي الموجب والبي الماينس على حسب اختياري. ماشي. برنامج رقم 1 ده البرنامج الايكونومي اللي هو الاربع ساعات، هم مشروحين لحضرتك هنا في التابلو فوق اهو، اللي هو البرنامج الايكونومي الاربع ساعات. ده لو انت عند حضرتك مثلا اواني بايته او ناشفه حجرت فعايز تغسلها وقت طويل. برنامج رقم 2 ده برنامج الاوتو اللي هو الغسيل اليومي، بس في نسبه اتساع زياده شويه، عشان في نفس البرنامج بس بيقعد ساعه، ما بيقعدش ساعتين، 3 ساعات. بس هو اوريدي مكتوب 3 ساعات. ده برنامج الاوتو. بس بقول لك في برنامج تاني مشابه ليه، اللي هي الحاجات الغدا يعني، بس لسه هشرحه لك. طيب تمام. برنامج رقم 3 ده برنامج الاقوى، ده بتاع الحاجات اللي هي البلاستيكات، اي حاجه بلاستيك، زجاج بلاستيك، كادرات، اي اطباق، اي بلاستيك بيدخل ولا لازم بلاستيك؟ عشان البرنامج بيبقى على البيت، مفيش ميه سخنه. برنامج رقم 4 ده برنامج الانتنسيف، ده بتاع الحاجات اللي فيها دهون عاليه زي الحلل، الصواني، الطاسات، اي حاجه فيها دهون مش هم. 5 ده برنامج الكويك اللي هو برنامج الغسيل اليومي، الحاجات الغدا اللي زي اللي قلت لحضرتك زي الاوتو اللي هو المختلط. بس لا مؤاخذه احنا عايزين ننزل المطبخيه، عايزين نغسل النيش، في عندي حاجات الغدا عايز اغسلها استخدام يومي. 6 ده برنامج الزجاج، اي حاجه ازاز بقى، بايركس، كريستالات. 7 برنامج الميني نص ساعه، حاجات فطار، عشاء، سحور، عندك ضيوف عايز تغسل غسله سريعه في خلال نص ساعه. 8 برنامج البروش اللي هو الشطف لو انت عايز تشوف الاواني تاني، في بعض العملاء بيستخدموه كغسيل فاكهه وخضار. تمام. في برنامج هنا الزيرو ده اللي هو دوره تنظيف الخل. حلو قوي موضوع الفواكه، ان في ناس كتير سالوا، ناس قالوا لا ما تغسليش فيها لانه غلط. هو ده بيبقى ما فيهوش اي حاجه، ولا زيت ولا ملح ولا مسحوق ولا حراره، ميه بس بتشتغل عادي يعني. لان ناس قالوا لا او مش صحي ما ينفعش الكلام ده. لا هو لو بالصحي اللي هو النص ساعه اللي بعديه اللي هو 30 دقيقه. تمام. برنامج الزيرو ده برنامج دوره تنظيف، دوره الخل، لو انا مثلا عايز اعمل الغساله دوره تنظيف، دوره شطف خل. زيرو. بس 8 اهو زيرو. طب انا اسفه برضه من الاسئله اللي بتيجي ان دوره الخل سبب من اسباب ان الغساله تصدي. لا مش عايزه تستخدمي خل، ممكن تحطي ملح ليمون افضل. ملح ليمون. معلقتين ملح ليمون، اول ما الغساله تبتدي تشتغل تيجي فاتحه الباب حاطه معلقتين ملح ليمون. فين بقى؟ في الارض على الميه. معلش مش يعني فتحت الباب اهو، اديني فتحت الباب وهي شغاله هتقف،
اجي حاطه معلقتين ملح ليمون او نص كوبايه خل، واقفل الباب، هتكمل البروجرام. هو انا بقدر اتحكم في كل ده قبل ما اقفل الغساله؟ براحتك، وممكن تفتح الباب وهي شغاله. والله مفيش اي مشاكل. تمام كده. تمام. في عندك هنا 5 وظائف اضافيه. الوظيفه الاولى دي بتاعت الهاف لود، نص كميه، لو انا عايز استخدم السله اللي تحت بس، اللي احنا قلنا عليه مستوى 15 كده شغاله الغساله بالكامل. الوظيفه الثانيه دي بتاعت الفاست، دي بتاعت تكثيف وقت البرنامج، بمعنى لو انا عندي برنامج طويل زي ال4 ساعات ده، انا مش عايز اشتغل 4 ساعات، انا عايز اشتغل مثلا ساعه وربع او ساعه ونص، بضغط عليه بيكثف لي الوقت. هو نفس البرنامج بيقعد لي ساعه و10 دقائق. البرنامج ده ينفع اغسل فيه كل حاجه، كوبايات معالق اطباق ولا؟ كويك، اللي هو كويك اللي احنا قلنا عليه رقم 5 بيقعد ساعه. ماشي، اللي هو غسيل يومي، ده الحاجات الغداء والاستخدامات. الوظيفه اللي بعديها دي وظيفه الاستنج، دي بتزود لك مستوى خروج الزيت، لو انت عايز تزودي مستوى خروج الزيت الملمع مساعد الشطف. الوظيفه اللي بعديها دي بتاعت زياده الشطف، لان بتزودي عدد مرات الشطف، بتشغل لك اللي هو الرشاش الاضافي اللي انا وريته لك الصغير اللي جوه ده. اخر وظيفه بتاعت التايم دي اللي هي بتاعت تاخير الوقت، لو عايز الغساله تبدا تشتغل بعد الساعه 2 3. بعد ما بختار البرنامج اللي انا عايزه ايا كان، اخر مفتاح بضغط عليه مفتاح الستارت، تبدا الغساله تشتغل معايا وتاخد الوقت بتاعها. نفترض مثلا انت في نص البروجرام فتحت الباب عشان تاخدي كوبايه او طبق، فلقيتي الحاجه شبه نضيفه، مش عايزه تكملي البروجرام، عايزه تمام. هنضغط على مفتاح الستارت ده لمده 3 ثواني، هيديني عد تنازلي 3 2 1. الموتور طب ممكن نشغل الموتور. ماشي، هديها عد تنازلي 3 2 1. هتبتدي الغساله تطرد الميه وهينتهي البروجرام، بس من غير ما تخش تبخير وتعقيم. انا اسفه، الحته دي عيدها لي تاني عشان انا ركزت ما ركزتش. انا هجربها لك عملي. تمام. انا دلوقتي شغلت الغساله، فتحت الباب عشان اخد كوبايه او اخد طبق. تمام. فلقيت الحاجه شبه نضيفه، مش عايز اكمل البروجرام، او نازله ومش عايز الغساله تشتغل وانا مش موجود، عايز اكنسل. اجي ضاغط على مفتاح الستارت ده لمده 3 ثواني، هيديني عد تنازلي 3 2 1. ما شاء الله. هتطرد الغساله الميه وهينتهي البرنامج، بس من غير ما تخش تبخير وتعقيم. ايوه، هيبقى فيها قطرات ميه بعكس ما هي كانت ناشفه دلوقتي. تمام. في لمبتين هنا حمر، لمبه السولت ولمبه الرنس. الاس دي بتقول لك كده ناقصه ملح، والنجمه دي بتقول لك ناقصه زيت. تمام. لما بنحط الملح او الزيت بيطفوا، مش هينوروا الا لما الزيت او الملح ينقص. كده اعرف ان هي محتاجه ولازم احط. بالظبط. لو هستخدم كبسولات ولقيتهم منورين مفيش مشكله، عشان هو الكبسول ده بيحل مكان الزيت والملح. تمام. فمفيش ضرر على الغساله. تمام. خلاص. هي فعلا موفره للكهرباء. انفرتر. صح كده. طيب اخر سؤال بقى. لا اتفضلي اسالي. حوار ينفع استغنى عن الملمع ولا ما ينفعش؟ على حسب بقى، انت دلوقتي احنا حاطينها اول مره اهو، بعد كده مثلا مش عايزه تستخدميه، دي حاجه ترجع لك. بس هو الملمع ده او مساعد الشطف ده بيزود لك مثلا في الحاجه اللي هي ما بتكونش مجيره او مخربشه. الناس برضه بتشتكي من موضوع التغيير ده، بيبقى ايه سببه؟ الملح. بيكون ناقص ولا؟ الملح او الزيت، او بيكون ناقص طبعا، او نسبه العقاره بتبقى عاليه شويه. الملح ده بيقعد وقت قد ايه تقريبا حسب استخدامي انا؟ على حسب، معلش، نسبه الامتصاص ونسبه العقاره. في بعض العملاء بيقعد عندهم بالشهر، في ناس تاني بيقعد عندهم شهرين. ايوه. في بعض العملاء يقعد ب6 شهور والسنه. ايوه، في ناس بتتكلم عن رمضان حسب استخدامي يعني. لازم للاخر اول مره بس. تمام كده. افتح الموتور. الدرج بتاع المسحوق، السنسور بتاع الملح لسه ما حسش، ممكن يفصل دلوقتي. ممكن يفصل دلوقتي كمان غسله، كمان 10 دقايق اول ما السنسور يحس. الزيت حس. المسحوق ما ينفعش برضه احطه دلوقتي ولا وقت؟ مع الغسله بقى. معلش المكان تاني هنا صح؟ بعد ما احطه اجي اقفل الدرج. املى الجزء ده يعني؟ لازم املى الجزء ده معلقه شاي. حسب ما انا هي بتبقى زي معلقه شاي. خلاص ماشي.
دي كده خلاص كده. اما بالنسبة للحاجات دي فهي جاية مع الغسالة، ده دبل فيس، قال لي علشان لو موجودة في مكان فيه مية او حاجة. انا بالنسبة لي ما احتجتهوش لان انا اوريدي عاملة لها قاعدة، علشان هي تحت الحوض برضو، وجايبه لها كفر. الفانيش ده بيجي 2 كبسولة ومعاه الزيت او الملمع ده. طبعا هم صغيرين جدا، علشان كده انا كنت محضرة للفني كل حاجة علشان يجرب لي الغسالة. وبتهيألي كل الأسئلة اللي بتدور في دماغ حضراتكم أنا سألتها للجواب. يعني الفيديو النهاردة هيكون مهم جدا جدا لأي ست بيت بتفكر تشتري غسالة أو اوريدي اشترت الغسالة وعايزة تعرف الغسالة بتشتغل ازاي، البرامج نظامها ازاي، كل حاجة. أما بالنسبة لشهادة الضمان، فالضمان بتاع الغسالة 5 سنين ضد عيوب الصناعة. يعني زيها زي أي منتج بيبقى الضمان ضد عيوب الصناعة. كده خلاص. تاريخ التركيب بتاع الغسالة 24/3/2021. كمان اللهم صل على سيدنا محمد. سعر الغسالة بتاعنا كانت عاملة 7700. حابة اقولك يعني دوري كتير، اسألي كتير، لف كتير. مش اول حد هيقولك بقد كده تروحي تشتري من عنده الغسالة، لأ. لان فعلا في ناس بتبقى مغلية الاسعار بطريقة غريبة، بقى في فرق في السعر واضح جدا. اتمنى يا رب كده الفيديو يكون عجبكم، ولو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في الكومنتات وان شاء الله هجاوب عليكم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.